من كتر ما اترفضت في مدرسة خاصة بدأت الناس تجيلي تقول لي اقبل ازاي؟ معضلة؟ لا مش معضلة ولا حاجة. انا ما اترفضتش عشان قدراتي العلمية او التعليمية، اترفضت لاسباب بصرية. كانوا عايزين عني اداري، وانا دايما بقول لهم لا. ما تيجي اقول لك ازاي ما تقبلش في مدرسة خاصة؟ يلا بينا يلا بينا. واحد، الشكل. حضرتك او حضرتك لو جان امورة جانا، فانت مقبول فورا حتى لو ما كنتش جامد جدا في قدراتي العلمية. اتنين، البحث. حضرتك تبدأ تدور من أول بداية رابعة أو من الترم التاني على أقصى تقدير، لأنك لو اتأخرت هيكون صحابك كلهم قبلوا ومش هتلاقي مدرسة يا فندم. أدور فين؟ تلاتة، الدوائر. تعمل المدارس اللي حواليك دوائر من الأقرب للأبعد، وتهتم بالخبرة ولا الفلوس؟ أربعة، الخبرة. هتقولي أبو الفلوس، أقولك مهمة جدا، بس أنت عايز تعمل فلوس قد إيه؟ يعني إيه؟ يعني حضرتك أهم حاجة في الأول تاخد خبرة سنة، في التانية تقدر تشتغل في مكان أعلى جوه بلدك، سنة في التانية تشتغل في مكان أعلى برا بلدك. خمسة، المقابلة. لما تنزل تدور على مدرسة حضرتك محتاج تكون جان أمورة، لابس كويس، حاطط برفان. أول ما تروح على المدرسة فعندك حاجة من اتنين، يا هيقولك املى CV، يا هيقولك اعمل اختبار. لو قولك اعمل اختبار فانت لازم تكون محضر. طيب لو قولك اعمل CV هنكلمك، اما انهم ما يكلموكش، وفي الحالة دي ما تكلمهمش، ما تعبرهمش بقى مدرسة تانية وتالتة وعشرة، واما انهم يكلموك يقولك تعالى. لو قولك تعالى برضو حاجة من الاتنين، يا هيقولك حضر درس بعينه وساعتها تروح تدرسه هو وما تخرجش عن النص ما تجاوبش، يا اما يقولك حضر اي درس. في العربي اهم حاجة تحضر فيها النحو، وفي كل تخصص في حاجة مهمة صحاب التخصص عارفينها، بس انا عشان تخصص عربي بكلمك في التخصص بتاعي. طيب رحت بقى المقابلة وعامل اللي احنا قلنا عليه، هيقول لك اشرح. حضرتك اهم حاجة الابهار، انك تبهرهم بالالوان، بالورق، بالسبورتين اللي انت هتستخدمهم الذكية والوايت بورد، تبهرهم باي شكل كان، وتتفاعل معاهم على اساس ان هم الطلبة حسب السن اللي انت بتدرس له ساعتها، وربنا معاك طبعا بعد كده. ستة، الواسطة. الإسلام يجب مقابله مفهومة، لكن اللي له ظهر ما يضربش على بطنه عمرك ما هتفهمها. لأنه مثلا عكسها، اللي له بطن مثلا ما يضربش على ظهره، ولا المستر ما مدوش على رجليه، مش مفهومة، مش مبلوعة أصلا. بس عندك واسطة، فالواسطة هتجب كل اللي فات من الآخر، الفيديو كله مش هيعمله لازمة. سبعة، القبول. طيب أنا ما قبلتش ليه؟ زي ما قلت لك في الاول، مشكلة بصرية، عدم تجهيز، عايزين شغلني اداري وانا متبطر على الموضوع الاداري، لان شايف ان انا بفضل الله عالي وجامد جدا في الموضوع، فعشان كده فكرت ان اروح الدراسة العليا. كنت الدفعة على فكرة، وجاب جيد جدا، علشان ربنا يكرمني واشتغل في العربي. مش عايز اشتغل انا كول سنتر ابقى ابو سلخة، انسى الكلام ده خالص. اخيرا اتمنى نكون استمتعنا سوا، ما تنساش تعمل لايك وشير. كنتم مع مصطفى حسين.